بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ، أعزائي التلميذات، متتبعي قناتي التعليمية. سنواصل الحديث عن الأطر المرجعية للامتحان الموحد الإقليمي السنة السادسة دورة يونيو. وكما شفتوا في الفيديو الأول يعني هضرنا على الإطار المرجعي، وقلنا بأن الإطار المرجعي هو واحد الوثيقة رسمية الوزارة والتي يتم على ضوئها إنجاز الامتحانات الإشهادية. إذا حنا غادي اللي كيهمنا في هذا الامتحان الإشهادي هو امتحان ديال السنة السادسة من التعليم الابتدائي، واللي كما عرفتوا غادي يشمل مادة الرياضيات ومادة اللغة الفرنسية ومادة اللغة العربية والتربية الإسلامية، وكل مادة عندها واحد الإطار مرجعي ديالها اللي كيمثل واحد التعاقد بين جميع الأطراف المعنية بهذا الامتحان من أساتذة وتلاميذ ولجان إعداد مواضيع الامتحان. ومن حق يعني المترشحين اللي هما التلاميذ الاطلاع على فحوى هذه المذكرة باش يضمن لهم الاستعداد يعني الامتحان، هذا الامتحان الموحد الإقليمي. إذا في الفيديو الأول شرحنا فيه تطرقت فيه إلى الأطر أو الإطار المرجعي لمادة الرياضيات. في هذا الفيديو غادي نتطرق للإطار المرجعي لمادة اللغة الفرنسية. غادي نحاول نركز على هذه المذكرة اللي تصدرت في 7 ماي 2018، واحد الإطار مرجعي محين لمادة اللغة الفرنسية الخاص بالامتحان الإقليمي الموحد لنيل شهادة الدروس الابتدائية. وهذا الإطار يعني وهذا الإطار المرجعي المحين يعني تصدر وفقا يعني التغيير الذي حصل في الكتاب المدرسي ديال اللغة الفرنسية، يعني الطبعة ديال 2018. إذا بالنسبة للغة الفرنسية يعني الامتحان الموحد الإقليمي غادي يشمل يعني 3 ديال المجالات. إذا بالنسبة لو بروميير دومين خاص بلا كومبريهنسيون دو ليكري، يعني الفهم ديال النص، الفهم وغادي يكون على 15 كيكون على 15 نقطة. بالنسبة للمجال الثاني على لي زاكتيفيتي ريفليكسيف سور لا لونغ، يعني كتكون فيها لا غرامير، لا كونجيغيزون، لورتوغراف، ليكسيك، كتكون على 18 نقطة. و الدومين نيميرو 3 يعني لو تروازيام دومين، المجال الثالث خاص ب لا برودكسيون دو ليكري، وكيكون على 7 ديال النقاط. غادي نطرقوا بالتفصيل لكل مجال واشنا هي الدروس المستهدفة في كل مجال. غادي نبداو يعني بالمجال الاول، لو بروميير دومين خاص بلا كومبريهنسيون دو ليكري. بالنسبه لا كومبريهنسيون دو ليكري اللي قلنا كيكون على 15 نقطه، يعني الفهم ديال هذا النص كيتعطى واحد النص، دائما كيكون واحد النص يعني النص ديال الانطلاق اللي التلميذ ملزم باش يقراه مزيان ويفهمو عادي يجاوب على الاسئله ديال الفهم. اذا هنا reconnaître l'organisation d'un texte informatif, narratif, descriptif, injonctif, explicatif ou argumentatif de 100 à 120 mots, titre, le sous-titre, les paragraphes, les éléments typographiques, les références. يعني هنا التلميذ خصو يقرا هذا النص مزيان ويفهمو، وهذا النص غادي يكون اما لو تيب ديالو الانواع ديال اذا التلميذ خصو يكون متمكن من التعرف على الانواع ديال النصوص، يعني النص اللي هو انفورماتيف، ان تكست كي انفورماتيف، ان تكست ناراتيف، وبيان ديسكريبتيف، انجونكتيف، اكسبليكاتيف، وهاد الانواع وارغيومونتاتيف. هاد الانواع كاملين راه شفتوهم طيله السنه، وغادي ان شاء الله نهضروا عليهم من بعد في الفيديوهات القادمه. Donc, relever dans le texte, proposer des éléments d'information pertinents, yani les personnages, relations entre les personnages, le temps, les lieux, les actions, les faits, les expressions indiquant la narration, la description, la prescription, l'explication ou l'argumentation, autres éléments d'information servant à vérifier la compréhension du texte. إذا هنا يعني التلميذ خصو يكون قادر على يقرا واحد النص ويخرج منه يعني المعطيات، يعني المعلومات اللي هي اساسيه، بحال مثلا يتعرف على الشخصيات، لي بيرسوناج، يتعرف على الاحداث، المكان، الزمان. يعني هنا كتكون دي كيسيون اللي هما فيرمي، يعني كتكون اسئله اللي هي مغلقه، اما كتكون فغي ولا فو، ولا لي كيو سي ام كتعطيك مثلا اختيار الجواب الصحيح. اذا هادو نوع الاسئله اللي كيطرحوا مثلا في هذا المجال.
ثم كيكون ايدونتيفي لو تيب دو تكست. اذا كما شفنا مثلا في الاول يعني التلميذ خصو يكون يعني قادر على يقرا التكست ويعرف يعني النوع ديالو، واش انفورماتيف ولا نيجاتيف ولا ديسكريبتيف. دونك هنا بروبوزي ان اوتر تيتر، ممكن مثلا يقول لك اقترح شي عنوان اخر. يعني هنا كل شيء كتعتمد على الفهم ديال النص، وهذا النص غادي باقي نشوفوا ان شاء الله فيديو خاص بالتقنيه ديال التعامل مع الامتحان. يعني النص خص نقراه مزيان ونفهموا عاد نجاوب على الاسئله ديال الفهم. ثم اكسبريمي سون افي en le justifiant sur une idée, un fait, une action, un comportement ou un autre élément cité dans le texte. هنا كتكون واحد une question اللي هي ouverte، يعني يبدا الراي مثلا كيقول لك مثلا شنو هو كاين الطونافي الراي ديالك في هذا في شي حاجه مثلا كاينه واحد لا شي فكره كاينه في هذا النص. غنمشيو للمجال الثاني، دوزيام دومين خاص بلي اكتيفيتي ريفليكسيف سور لا لونغ لا غرامير لا كونجيغيزون لورتوغراف اي ليكسيك اللي قلنا راه كتكون على 15 نقطه. اذا فيها المجال الفرعي الاول اللي سو دومين هو ليكسيك كتكون على 3 ديال النقط. واشنو خص يكون فيه؟ يعني هنا هذا هو الدور ديال الاطار المرجعي. يعني التلميذ ملي غادي يستعد للامتحان غادي يعرف شنو هما الدروس اللي غادي يكونوا في هذا الامتحان، اشنو هما الدروس اللي غادي يرجع. اذا هنا بالنسبه للليكسيك كاين غوكونيتر لي سينونيم او بيان لو سينونيم او بيان لي سينونيم او بيان لونتونيم دو سيغتان مو دو تكست بروبوزي. يعني خص هادو دابا الدرس ديال لي سينونيم و لي زونتونيم. لي سينونيم يعني مرادفات، لي زونتونيم يعني الاضداد. Utiliser le suffixe ou du préfixe pour former d'autres mots à partir de certains mots du texte proposé. هادو عاوتاني الدرس ديال لي سوفيكس و لي بريفيكس في هذا يعني كما شفتوا. اذا بالنسبه للليكسيك كاين جوج دروس اللي هما مهمين، لي سينونيم لي زونتونيم، لي سينونيم لي زونتونيم، وكاين لي سوفيكس اي لي بريفيكس. اذا هادو دابا اللي كيكونوا في الامتحان الموحد. اذا شفتوا مجموعه من الدروس طيله السنه، ولكن هادو اللي كيكونوا في الامتحان الموحد الاقليمي. نمشيو للمجال الفرعي الثاني اللي هو لا غرامير. اذا بالنسبه للاغرامير كتكون على 6 ديال النقط. اذا بالنسبه للاغرامير كتكون على 6 نقاط وكلهم دي كيسيون كي سون فيرمي. اذا هنا كاين اوبيري دي ترانسفورماسيون كونسيرنون لي 4 تيب دو فراز. اذا هنا كما شفتوا في الدرس الاول في لاغرامير لي تيب دو فراز. اذا هذوك هذاك الدرس خصكم تراجعوه لي 4 تيب دو فراز، يعني لا فراز انتيروغاتيف، لا فراز ديكلاراتيف، لا فراز اكسكلاماتيف، لا فراز impérative. كاين reconnaître le groupe nominal sujet. اذا هذا خص تعرف مثلا لا فراز فينا هو لو جروب، ممكن مثلا تحدد فيه لو جروب نومينال سوجي ولا لو جروب فيربال. reconnaître le groupe verbal. كاين reconnaître l'adjectif qualificatif et sa fonction grammaticale، يعني est-ce qu'il est attribué ou bien épithète، يعني l'adjectif qualificatif. وتشوف امتى كنقول مثلا هذا l'adjectif qualificatif امتى كنقول بانه il est attribué ou bien épithète. ثم distinguer dans des phrases données des compléments du verbe، يعني les compléments d'objet direct, les compléments d'objet indirect et les compléments circonstanciels، soit compléments circonstanciels de lieu, compléments circonstanciels de temps ou bien compléments circonstanciels de manière. إذا هنا les compléments des verbes, compléments d'objet direct, compléments d'objet indirect et les compléments circonstanciels. هنا utiliser à partir de phrases données des moyens linguistiques servant à exprimer quoi? À exprimer soit la comparaison en utilisant la comparaison en utilisant moins que، يعني المقارنة plus que، ou aussi que le ou bien le superlatif le moins les moins donc ou bien les plus. Et puis la cause en utilisant l'expression car, parce que, comme ou bien puisque. l'expression de la cause هو الدرس يعني كتعطى في الامتحان الموحد الاقليمي. ثم كاين la négation en utilisant les expressions ne pas, ne jamais, non plus, non rien ou bien non personne. اذا بالنسبه للغرامير شنو هما الدروس المهمين التلميذ يركز عليهم استعدادا للامتحان الاقليمي؟ كاين الدرس ديال لي كومبليمون سيركونسونسيال de temps, de lieu, de manière, qu'est le complément d'objet direct, complément d'objet indirect, le groupe nominal sujet et le groupe verbal, les types de phrases, la comparaison, la cause, la négation, l'adjectif qualificatif. إذا هادو الدروس لابد إذا التلميذ يركز عليهم استعدادا للامتحان الموحد الإقليمي. المجال الفرعي الثالث لا كونجيغيزون. لا كونجيغيزون
elle est sur ces points. 6 ديال النقاط كيكون منقط على 6 ديال النقاط. كل يعني 6 ديال الاسئله 6 ديال النقاط، يعني كل سؤال بنقطه. كاين conjuguer les verbes usuels des 3 groupes au présent de l'indicatif. اذا هنا كاين le présent de l'indicatif. Conjuguer les verbes usuels des 3 groupes, يعني premier groupe, deuxième groupe, troisième groupe au futur simple. Ok, conjuguer les verbes usuels des 3 groupes au passé composé. Conjuguer les verbes usuels des 3 groupes à l'imparfait. Conjuguer les verbes usuels des 3 groupes à l'impératif présent. Conjuguer les verbes usuels. Et enfin, conjuguer les verbes usuels des 3 groupes au conditionnel présent. اذا بالنسبه للكونجيغيزون شنو هما الدروس المهمه مثلا اللي خص التلميذ، يعني جميع الدروس كما لاحظتوا جميع الدروس اللي دارت في السنه السادسه، يعني لو بريزون دو لانديكاتيف، لو فيتور سامبل، لو باسي كومبوزي، لامبارفي، لامبيراتيف بريزون، وكاين لو كونديسيونيل بريزون. بالنسبه للمجال الفرعي الرابع اللي هو ديال اورثوغراف، وكيكون على 3 ديال النقاط. كاين utiliser correctement les différents accents. اذا هنا يعني l'accent grave, l'accent aigu, l'accent circonflexe. Orthographier correctement les noms composés au pluriel. Utiliser correctement les homonymes. هاد les homonymes اللي هو a accent, a sans accent, ou avec accent, et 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 est. يعني هاد les homonymes خصني نعرف امتى كنستعملوهم، يعني استعمال صحيح والطريقه ديال استعمالهم، كيفيه ديال التوظيف ديالهم. اذا بالنسبه للاورثوغراف كاين الدروس هاد المعنيه، يعني الدروس اللي خصنا نركز عليهم هما لي زاكسون، وهو درس كاين في الاسدس الثاني في اخر السنه. لو بلوريال دي نون كومبوزي، لي زومونيم. اذا بالنسبه للمجال الثالث بقى لنا المجال الثالث اللي هو لا برودكسيون دو ليكري، وكيكون على 7 ديال النقاط، وكيكون فيه سؤالين. السؤال الاول كيكون سؤال يعني مغلق، une question qui est fermée, qui est complétée avec des éléments donnés, un texte de 4 à 6 lignes en rapport avec le thème du support proposé pour la compréhension. اذا هنا هاد سواء السؤال الاول والسؤال الثاني راه كيكون عنده علاقه مع داك النص اللي كيكون في الاول اللي هو نص الانطلاق. يعني في السؤال الاول كيعطيك واحد النص وكيعطيك كلمات وكيقول لك كمل هاد النص بهاد الكلمات، وكيكون على 2 ديال النقاط. بالنسبه للسؤال الثاني هذا كيكون انتاج، يعني كتنتج انت، يعني كتقوم بالتحرير ديال واحد الموضوع، التحرير ديال واحد الموضوع ولا واحد النص على الاقل 7 ديال السطوره اون 7 lignes au moins على الأقل. un texte à viser. Ce texte-là, il peut être informatif ou narratif ou descriptif, injonctif, explicatif ou argumentatif. En rapport avec le thème. دائما عنده علاقة مع داك النص ديال الانطلاق اللي كيكون في بداية الامتحان اللي هو مخصص ديال la compréhension de l'écrit. إذا هكذا دابا يعني اطلعتوا على جميع يعني المكونات ديال يعني الإطار الخاص بالامتحان الموحد الإقليمي لنيل شهادة ديال الدروس الابتدائية ديال دورة يونيو. وإن شاء الله في الفيديوهات القادمة غادي نحاولوا نشوفوا بعض النماذج ونتعرفوا على الطريقة ديال التعامل مع الامتحان الموحد الإقليمي. إذا أشكركم على انتباهكم وإلى اللقاء إن شاء الله.